الصباح وصباح التيسير فايقين ولا ناعسين. انا جو فو بروفيتي دو لا جورني مبغيتش نضيع هاد الصبحيه كوموندي في تري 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 بو. جو مو سو بيني في الصباح بيان سور جيتي سول امي دوني ما بغيتش نهز معايا التليفون ديالي حتى ما كاينش اللي غيقبضوا ليا وانا صابحه دابا مشعكه شعري راه من البارح هو هكذا. جي با بري ما دوش هاد الصباح باسكو عارفه راسي غادي نتلاح في البحر. كنصبح عليكم بالخير وبالبركه والتيسير. تري بون جورني. يلا غادا نمشي نفطر دابا ا توتالا. Re tout le monde. Alors يا اختي ما كتزقلو والو. قلتو ليا بغينا نشوفوا حيت نكتب لكم لا روب لا طاي ديالها اللي لابسه انا سي لارج اي لو دو الي ميو. قلتو ليا دوري نشوفوك اي فوالا. هاني دورت لكم كاع لا روب حيدتها وريتها لكم. فوالا c'est une matière qui est très très jolie. La marque ديالها ماشي داكشي اللي كتلقاو عند tout le monde وكيلبس tout le monde. Elle est très très belle. نوريكم لا مارك فينا هي بانت ليا هنايا. Voilà, regardez. شفتوها؟ Mais vraiment, la qualité de tissu, et c'est du vrai coton, 100% coton. Elle est juste magnifique, elle a la doublure ديالها. Voilà. Re tout le monde. Alors, avant, باش نهبط la piscine ou la plage, كندير le hint secret pour les cheveux. Il nourrit وكيخلي l'effet mouillé. كنديرو على شعري. قبل ما ندخل لا كو سوا لا بيسين باش ما يكونش لا مع الكلور ولا البحر باش ما يتابيماش مع لو سيل مع اليود وكلشي. دونك كندير في شعري كله. الوغ سينون اللي سولوني على المايو بغا نشوفوه لا ما غاديش نوريكم المايو لابساه. باغ كونطخ غادي نوريكم لا مارك ديالو وغنطاغيها لكم هنايا سور لي ستوري وغادي تشوفوه. لا طاي اللي لابسه انا فيه سي دو لارج. هادي سي اون انسيان كوليكسيون. هاد المايو يا شاك فوا كون جاشيت دوطخ مايو ما كيحل ليا حتى شي واحد كنلقى راسي كنعاود نلبسو. سينون بور مون بوندونتيف سولتوني واش كتعومي به. وي كنعوم به راه فيه لو بوا دو سونطا فيه. الوغ قلت لكم هاد لو هير ويت لوك بايلو بانين بي كي اف سي اون ماجي. راه سي اون ماجي. نون سولمون لا سوبليس ديال الشعر كيبقى ليفي مويي اي اون ميم طون لودور ديالو الي اكسترا اوردينير. حاجه اخرى كيحمي لك الشعر اي اون ميم طون بزاف ديال لي فيتامين حيت فيه بزاف ديال لي فيتامين مصاوب بشي حوايج خياليين بيان ايفيدامون فيهم حتى اللبان. الوغ سينون البوندونتيف سولتوني واش كتعوموا به. كنعوم به ما كنحيدوش. هذا راه اونور بيان سور ما غادي يوقع له حتى شي حاجه. لا كولور نو با با شونجي. لو بوا لي بيير بريسيوز علاش ما غاديش نعوم به اصلا. هذا الجوهر هذا راه كيجي من البحر. دونك دوكو انا سا مو كونفيان بارفيتمون دو غاردي مي اكسيسوار qui me portent bonheur et qui sont pleins d'énergie. كنعطيهم الطاقه كيعطيوني الطاقه وكنبقاو محتاجين الطاقه ديال بعضياتنا. كنصبح عليكم بالخير. تري بون جورني لي 11h25. دابا يلا كطلع الشميشه شويه. نهاركم مبروك. اتوتا. Re tout le monde. كي درتو اخباركم vous passez comment votre journée le week-end. Alors je reçois tellement de messages, c'est incroyable. Hind, c'est où l'endroit où tu es. شفتو دارو فينا خير ملي الفيزا ما عندناش. سي لا ريزون اللي خلاتنا وخلاتني حتى انا بيان سور ديكوفرير دي زوندروا تري سامباتيك عندنا في المغرب. واخا نكونوا كيف ما كتقول لك المثله اللي جالو شاف حسن من اللي عاش بزاف. حنا جلنا وشفنا على قدنا ولكن مازال كنشوفو. الوغ لوندروا il est tellement beau, il est tellement calme. هذا العام هذا جي لا ماجوريتي ديال وقت ما كنسافر انا سي بور لو كالم باسكو تبارك الله راكم كتشوفوني pendant toute l'année je suis en mouvement. Donc du coup je choisis le donc comme du coup on a l'habitude de prendre هذيك la petite pause annuelle mais pas dans le mouvement, dans la détente, parce que toute l'année on a la possibilité d'être en mouvement. وهذا هو لو بريك اللي كيعجبني انا. سي ديكوفير دي زوندروا اللي ما فيهمش اولا كثره البشر، ثانيا كثره الدراري الصغار اي لي زاكتيفيتي. بون جو ريسبكت غادي يقولوا لي وحنا اللي عندنا الدراري الصغار
alhamdoulilah, ça reste un choix et vous êtes obligé ou bien vous pouvez faire ça pendant au milieu de l'année. Alors mais sinon كنبغي نكون في شي بلاصه اللي ما فيهاش كثره الحركه وتقريبا الطوموبيل ما كنهزاش من بلاصتها كنحطها ما كنوضش منها حتى كنبغي نرجع في حالي ولا وكاو جو شانج دوندروا. الوغ غادي ندير لكم واحد الاطلاله خفيفه لا. Alors, هذا اللي غادي تسولني عليه c'est le green tea, c'est le thé vert iced tea. Il est frais, il est bon, il est très très bon. كيعطي واحد l'énergie le corps incroyable. Et bien sûr راكم عارفين فيه كثرة الفهامة كنزيد فيه انا حويجات اخرين. alors غادي نوريكم لا فيو كومون il est l'endroit باش من بعد نخليكم معايا نقول لكم يا بسم الله. alors regardez alors l'endroit que j'ai choisi ما فيهش كثر من 6 ديال الناس qui sont en même temps que moi en train de passer de très très bons moments en couple ou là en petite famille ou là en grande famille. Regardez, vous avez la vue sur mer. Ici c'est à Moulay Bouslihane, d'accord. Vous avez le choix des villas pour la location, des villas privatives où là vous pouvez choisir. Alors pour Tlécom, c'est à Moulay Bouslihane, la région de Qnetra. C'est la première fois que j'ai été à cette place. اللي باغي يجي هنا il faut chercher une maison à l'avance. Moi j'ai cherché dans Booking, j'ai trouvé la majorité c'était plein ou les شي وحدين ماشي داكشي اللي بغيت. Donc vous pouvez choisir les prix, ils sont كاينين abordables وكاينين شويه على حسب l'endroit وعلى حسب النقاء وعلى حسب la propreté. Sinon quoi d'autre, الا بغيتي تاكل خصك تمشي لبلايص باش تاكل فيهم. سينو انا فيا قاعده جو رامين افيك موا لو ماكسيموم دو شوز اللي كيخدمني ما كنخرجش من هنايا. ميم دي بوتيت ليغوم دي كروتيتي اللي غادي بو بريباري اون سالاد كاع انا ولا شي حاجه دي بوتي بان ساندويتش دو فروماج. Coucou tout le monde, qui دايرين. Alors après la journée ديال la plage ou ديال la mer ou ديال surtout le bronzage مع l'huile bronzante by Lubanin BKF juste après ma douche. Voilà ce que j'utilise. خلطتي اللي هي فيها العود والعنبر واللبان. هانتوما اولا regardez sur le champ كترجع لك هانتوما regardez. alors quand j'utilise هاد خلطتي d'ailleurs كيف ما كنقول لكم هادشي لي زانفورماسيون كلها كونسيرنون لي برودوي لوبان هند بي كا اف غتلقاوهم في لاباج ديال لوبان هند بي كا اف اللي كنطاغي لكم تما غتلقاو لي كلهم في دوك الدورات الفوق في الايون. alors regardez l'effet que ça fait هذا après le bronzage ou là après un coup de soleil ou là après الحمام et hop la peau elle اش غنقول لكم elle reprend tout de suite le collagène ديالها, elle reprend la jeunesse d'Yelha, elle se raffermit au minbad. On n'est pas obligé de la soigner parce que c'est bon. Vous pouvez l'utiliser même sur votre visage, vous pouvez l'utiliser sur les cheveux surtout, vous pouvez l'utiliser في رجيلاتكم باش ما يتقشروش باش même الناس اللي عندهم une allergie في الرجلين elle est top, elle est efficace, اللي عندهم l'eczéma في رجليهم اللي عندهم هذا je l'ai utilisé قبل ما درت هذيك لا كريم كنديرو sur la peau ça rafraîchit كله فيه اللبان. هو هذا راه غتلقاو في لاباج ديال لوبان هند بي كا اف كاين تما لو بري ديالو كله ريحته فلور دورانجي ça rafraîchit sur le champ كتحس براسك داك لو كو ديال لا فريشور كيجيك على لابو ديالك. جو بريفير نديرو هو الاول اللي درتو عاد هدرت لا كريم ديال خلطيتي كيعطي واحد ليكلا اون بلوس بايتي وكيحبس لانفلاماسيون ديال لا بو. فوالا شوفوا لا بريونس وخلاص ملي كنديروه سور هاد العود. عرفتي هاد العود هذا ريحته دابا كي ولات عندي هذا كتحمق حيت كندير فيه كاع لي بارفان. انا نوريكم لو بارفان اللي جبت معايا اللي كندير دابا في مون سيجور ا تو سويت. الوغ ديجا بور مي شوفو قبل ما ندير لا كريم هادي ويت هير لوك ماجيك هذا قبل ما ندير هذا شعري شوفوني اش غندير. هير ميست نسمه هذا وايت نسمه
ريحته فيه رائحه المسك ورائحه النظافه خطير خطير. لو بري تا هو راه غادي تلقاوه في لاباج ديال لوبانين بي كا اف. هذا لو بري حيت ما كنعقلش على الاثمنه ماشي ما كنبغيش نقولها لكم. هذا جو 320 درهم هذا. سينون لو بارفان اللي كندير دابا هو لو 444 لو 444 سميو كيف ما بغيتو. هذا هو لوداس دون اف. il spectaculaire كدوزي كتولي فيك الفراجه. c'est quoi le secret? toujours la base c'est l'aubaine, c'est l'énergie positive, c'est la loi d'attraction. donc هذا هو le nouveau parfum اللي ديال هاد لا سيزون اي ديال لا نوفيل سيزون ماشي ديال الصيف. surtout moi j'adore les parfums forts. la note اللي فيه la note de cœur كلشي لي نوت اللي فيه راه مكتوبين عندكم لاباج لوبان هند بي كا اف. فيه لا نوت دو فون لا نوت دو كور كلشي كتبان لكم تما. ريحته كتحمق. شوفوني انا هذا راه كنعمرو بالروايح باش كيزيد كيكسب لينيرجي اللي بغيت. الوغ اللي كيسولوني على مون بوندونتيف لي بري ديالهم هادو ما دايرينهمش انا ما دايرهمش في لاباج. باغ كونط كنعطيكم لو بري ديالهم. الوغ هذا اللي عندي مكتوبه فيه انا هنا لالاهم في بواط سانتال. هادشي اللي مكتوب هنا بالذهب وهادو سي دي بيير بريسيوز. هادي الجوهر هادي لا ميتيس اللي هنا. هذا اللوبان وهادي الوغ بلاتي نشوف هادي انا وحده هادي الغوبي صافي. دونك وكل واحد تو الموند خرجنا من لو كادر ديال لو ريبو الوغ بور ايفيتي ودخلنا لو كادر ديال لا بالاد. البلد اسي سبيسيال. كاينش داكشي ديال الجيت سكي وهذا داكشي بفلوكات. اتو تسويت الشرف. فوالا يلا غادي نركبو حتى حنا.